الله وناخذ لكم جولة بسيطة على الشامبوات المتوفرة حاليا. هذا الاوروبي، المنشأ بريطانيا، شامبو مكيف، القطعة ب1500 بس. السعر السابق مالته 4000 لو 4.5، لو 4 لو 4.5، حاليا ب1500 بس. هذا ال shower مال جسم ايطالي، شوفوا حجم كلش كبير، يعني جزء ما مبين بالصوره، الحجم مالته كلش كبير، ب2.5 بس. وهذا بالافوكادو وبالزيتون ب2.5 بس. تعال شوفوا دكتورة نوره ب 750، شامبو مكيف دكتورة نوره ب 750 بس. وهذا الغنى عن التعريف، ال shower مال جسم ب 1000 دينار بس، لوفير الايطالي. الاوكس ب 1000 دينار، هذا ب 2000 دينار، هذا لبناني. تعال شوفوا له هذا الباريه، هواي بي الوان، طبعا ما عارضينهن، ب 1000 دينار بس. شوفوا له هذا الجديد، هذا بالثوم، معالج للشعر بس، معالج يعالج التساقط فقط، ب 1000 دينار بس، صار كان سعره 3000 دينار. الكلير طبعا معروف وغني عن التعريف، ابو الفحم ب2.5 بس، سعره السابق 5000، كلها تعرف سعره. وشوفوا لي الايبك، الايبك وكالة تركيه، مو العراقي، وكالة تركيه، المنشأ التركي مالته هو الاصلي، اجى من تركيا، ب1500 بس. شوفوا له هذا الياباني، هذا منعم للشعر، ابو شعر الخشن يستخدم بس هذا الشامبو ياباني منعم للشعر فقط ب 3000 دينار، سعر السابق 8000. تجون واهلا وسهلا بكم، وهواي امور ما عارضينها. طبعا هذا مال النونو مال الاطفال، الحجم الكبير ابو الضاغطه ب 1000 دينار بس. هذا شامبو بالعسل معالج ب 1000 دينار بس. تجون واهلا وسهلا بكم.